بفقرة دكتور لليوم رح نحكي عن السليب أبنيا أو انقطاع النفس الانسدادي والشخير، أسبابهم وأجدد العلاجات مع دكتور سمير شليطة اختصاصي بأمراض الرئة والإنعاش الطبي وأمراض النوم. أهلا وسهلا فيك دكتور سمير. بونجور، ميرسي كيفك بوكو. اليوم؟ ماشي الحال. عم بتنام منيح؟ تمام، نشكر الله. اليوم رح نحكي عن السليب أبنيا. نعم. خلينا نفسر للمشاهدين بطريقة مبسطة شو يعني السليب أبنيا. سليب أبنيا مثل ما اسمها بيدل انقطاع النفس الانسدادي، هو خلال النوم. بيسكر المجرى الهواء بالزلعوم، وبيخف دخول كمية الهواء على قلب الرئتين عند المريض أوكي. بفترات متقطعة، مش شيء دائم، أكيد بصير تتقطع. في علاقة بينهم وبين الشخير، بين الانقطاع الانسدادي؟ أكيد الشخير هو أحد العوارض يلي بتجي بالانقطاع النفس الانسدادي أو بالسليب أبنيا. سنورينج أو الشخير هو أحد العوارض، في كذا عارض، واحد منهم هو الشخير. طب شو السبب الأساسي لهيدي الحالة؟ الأسباب عديدة، أهم سبب فيها هو الوزن الزايد. أكيد وقت المريض بيكون عنده وزن زايد أو أوفر ويت، بهذا الشيء بيأثر على المنطقة مثل ما عم تشوفوا على الصورة، بيأثر على منطقة الحلق، بيصير في تسكير بهذه المنطقة خلال النوم بفازات محددة خلال النوم، وبيخف دخول الهواء من هذه المنطقة. في أسباب تانية غير الشخير، مثل شكل الحنك إذا كان قصير مثلا، هذا أحد الأسباب التانية. أوكي. أيام الأدوية بتأثر، أيام المشروبات الروحية كمان بتأثر، بتزيد الموضوع. أكيد بكثرة. أكيد. هون عم نشوف الحالة الطبيعية وهون عم نشوف السليب أبنيا. نعم. إذا فيك تفسرنا شو الفرق شوي بين الصورتين. بالحالة الطبيعية مجرى الهواء مفتوح، والفلو الأزرق، فلو الهواء أو الديبي أو الهواء عم بيقطع ويمرق. بينما بالحالة الثانية المجرى مسكر، الهواء بده يقطع أو ما بيقطع نهائيا أو بيقطع بكميات خفيفة. أوكي. وشو هي يعني العوارض إذا نحن بدنا نكتشف حالنا، أو إذا بدنا نكتشف إذا نحن بنعاني من هيدي الحالة، كيف نقدر نعرف؟ في كذا عارض. عادة أول مريض بيحسون أو العائلة حواليه بتحسون. الشخير هو من أهم العوارض اللي حكينا عنها، الشخير القوي والشخير المتقطع خلال الليل. يعني ما بيكون رتمي، بيكون بيشخر وبيقطش وبيشخر وبيقطش. في النعس خلال النهار هو عارض كتير مهم. بيكون المريض عم ينعس، بيكون قاعد عم بيحكي، بيكون قاعد باجتماع، بيكون سيء، بيخفى. تعب خلال النهار، عدم وجود طاقة خلال النهار، وجع الراس على الوعي الصبح. إف. وأيام بيأثر على أمور تانية مثل ارتفاع الضغط وأمور هيك. يعني هيدي أيام يمكن بنحس حالنا تعبانين خلال النهار، بس ما رح يجي على راسنا إنه بنعاني من سليب أبنيا. هو بدك تعاني منها على فترة زمنية، مش واحد بيعمل ليلة سليب أبنيا. السليب أبنيا هو شيء بيجي عند الأشخاص، بيكون دائم عندهم. يعني المريض بيكون عنده سليب أبنيا، بيكون كل الوقت عنده، يعني كل ليلة بيعملها. أيام في أشخاص بيعانوا من سينوزيت، أو مثلا بيقوموا الصبح مثلا هون حاسين حالهم مش قادرين يتنفسوا مزبوط، كمان هيدي من عوارض السليب أبنيا أو مشكلة لا؟ السينوزيت غير ما خصها، مش مرتبطين ببعضهم. في اشخاص قلت لنا انه الاشخاص اللي بيعانوا من وزن زايد هن الاشخاص اللي اكثر شيء معرضين للسليب ابنيا. بس الاشخاص اللي عندهم في امور ثانيه مثل ما حكينا، انه يعني بيكون الحنك قصير، ريتروكناتيسن تسمى. هيدي كمان بيكون حتى لو ما كان عنده وزن زايد بيكون عرضه ليعمل سليب ابنيا. في امور غير مثل قلنا خارجيه، مثل من انواع ادويه، مشروبات روحيه بكميه كبيره. شو اكثر شيء الادويه بتقدر تزيد الموضوع. يعني بتقدر اللي عنده سليب ابنيا ضاعف الحالة. اذا بياخذ ادويه بترخي بتزيد الموضوع. اذا عنده سليب ابنيا، اذا بيشرب مثلا الكول، كمان ليله بيكون شارب الكول بيزيد السليب ابنيا عنده. شو الادويه اللي اكثر شيء بتاثر؟ مرخيه. المرخيه. اوكي. اي متى بصير ضروري نشوف طبيب ونزور طبيب؟ كل مريض عنده سليب ابنيا لازم يشوف طبيب. عنده عوارض، مش سليب. ما راح يعرف مريض انه عنده سليب ابنيا، يعرف انه عنده العوارض: الشخير، التعب، النعس خلال النهار. ضروري يشوف حكيم ينعمل له الفحص يلي لازم ينعمل. على اساس الفحص يشخص المرض وينعرف اي دوغري، قديش قوته او قديش سيفيريتي بالمرض. شو الفحص يلي بينعمل دكتور؟ الفحص اسمه بوليسومنوغرافي. هو فحص بينعمل خلال ليله واحده. بيقدر ينعمل او بمستشفى بمركز طبي او بالبيت عند المريض.
بينحطوا مثل ما عم تشوفوا بينحطوا الالكترودات على وجه المريض وعلى منخاره وعلى صدره وعلى بطنه. بتسجل ليله نوم، بتتسجل ليله نوم كامله. مضطر يبقى ليله ايه، بالمستشفى. ليله نوم بتتسجل الليله، ولاحقا الحكيم بيرجع بيقرا شو صار مع المريض بالليل، انقطع نفسه وما انقطع، هبط الاكسجين، تحركت دقات القلب، كل هالامور. في حال طلع المريض اكيد بيعاني من سليب ابنيا، في علاج؟ اكيد في كذا علاج. اذا في دوغريات ما بدها علاج، بتكون خفيفه كتير. اوكي. وفي دوغريات متقدمه بدها علاج. خلينا العلاج نبلش من الدوغريات يلي ما بدهم علاج. في دوغريات ما بدها علاج، بتكون كتير خفيفه. بتطلب من المريض يفقد وزن، يعمل يخفف وزنه، يعمل رياضه، يخفف امور بتزيد له موضوع سليب ابنيا. وقت تكون الحاله متقدمه اكيد لا، في علاجات. هلا العلاجات يلي حاليا اكثر شيء عم تستعمل هي او استعمال مكنه خلال الليل اسمها سيباب، بتنحط على المنخار، بتعطي بريشر، بيفتح مجرى الهواء. هيدا احد العلاجات. في علاجات بيئيه استعمالها اخف، يلي هي مثل عمليه، او بتروحي على بتحطي اورتيز بقلب التم، بتدفش الحنك لقدام. حسب قديش قوه الحاله بتنقي، وحسب المريض بتنقي اي علاج لازم ينعطى. يعني في حال كانت الحاله كثير متقدمه، في عمليه جراحيه بتنعمل؟ الحاله المتقدمه بتحطي لها سيباب، اكثر شيء متقدم. اوكي. واي متى بنخضع لعمليه جراحيه؟ حسب يعني اذا كانت الحاله يمكن متوسطه، زنعيم المريض كبار، بيتاخذ راي جراح. اوكي. بيتاخذ راي جراح وبيندرس الموضوع مع المريض ومع الجراح، وحسب قد ايه حجم التسكير بقلب الزنعيم، وبيندرس الملف. مش هينه ابدا يعني، حاله صعبه اذا كانت. لا، في له الحلول بالمبدا، لها حلول. في تمارين خاصه معقول يعملها المريض كرمال يتجنب او يخفف اثار هيدا الحاله؟ تمارين ما في، هي الرياضه بالنهار بتفيد بكل الحالات، بتفيد كل الناس اكيد. التمارين في شغله بنقدر نساعد المريض فيها. في مرضى بيبقوا وقت يناموا على ظهرهم بيعملوا سليب ابنيا، اذا نايمين على جنب ما بيعملوا سليب ابنيا. دونك هول بينصحوا انه يناموا على جنب، ما يناموا على ظهرهم. هلا كل حاله طبيه اكيد بنتعايش معها بطريقه معينه. للسليب ابنيا كمان كيف فينا نتعايش معها؟ ما بنتعايش معها. سليب ابنيا بتشخص وبتتعالج. وقت تتعالج بيخفوا العوارض، وبيقدر المريض يرجع لحياته الطبيعيه. بيقدر دغري يرجع أكيد. يعني إلا يعني وقت تعالجها او يتم علاجتها خلص ببطل معقول ترجع تنعاد، يعني تعالج منها المريض وبيتعالج، بضل يحط المكنه، يعني بصير كل ليله بالليل ويحط المكنه، مش انه على فتره معينه بيصح بتختفي هيدي الحاله. لا، اذا بعده بيوزن. هلا اذا فقد كثير وزن فيها تخف كثير السليب ابنيا عنده. اذا المريض بعده بحالته الاساسيه، يعني بعده وزنه كبير، بده يضل حاطط الماشين السيباب اسمها، الماشين اللي بحطها على منخاره. يعني كمان مثل ما ذكرت دكتور انه الشخص وحده يمكن ما راح يقدر يكتشف وانما الشخص اللي نايم معه بيقدر يعرف انه هو. في كثير فترات بنشوف المدام مثلا بتجي بتقول لنا جوزي عم بيشان خير، يعني العوارض اكثر العائله فيها تجيبها اوقات، وفي اوقات المريض هو بيجيب العوارض، واوقات العائله هي بتخبر عن العوارض. معقول يكون التدخين، يعني ذكرت الالكول كمان، معقول يكون التدخين أكيد. كمان من الاسباب يلي بتزيد. اكيد التدخين بيأثر على كل المجاري الهوائيه من التم لحديث الروايه، وكل شيء بيتعلق بهالمجاري التدخين له اثار سلبيه عليه. اكيد يعني التدخين بيأذي، مع انه في كثير مرضى اليوم دكتور بنسمع انه ليك نحن بندخن ما بنعاني من شيء، ما بنعاني من كانسر، ما بنعاني من هي تراكميه مشكله الدخان، يعني في يكون عم يدخن اليوم وما بو شيء، وتبلش تبين العوارض بعد فتره من التدخين. كمان دكتور هيك إذا بدنا نوجه نصيحة يمكن للأشخاص يلي أكثر شيء بيعانوا من أمراض رئة أو أمراض بالتنفس، كرمال يمكن يتجنبوا، هن منفصلين عن بعض المرضى يلي بيعانوا من أمراض التنفس وأمراض الرئة عن السليب أبنيا، مزبوط؟ يعني ما خصهم الحالتين ببعضهم. السليب أبنيا هي أحد الأمراض يلي بتجي يلي بتجي خلال النوم بانقطاع النفس. امراض الرئه هي امراض بتتعلق بالرئه بحد ذاتها. معقول السليب ابنيا بتجي مثلا من الستريس، من ضغوطات معينه بصير عندنا هيدي الحاله، او بتخلق معنا من الاساس؟
سؤال كتير حلو وشوي الجواب عليه رح يكون صعب. آه الستريس وهالامور اللي عم تحكي عنها حسب الانكزايتي حتى صحيح. والاكتئاب بيقدروا يجوا من Panic ورا attacks مثلاً. سليب ابنيا. اوكي. ولانه المريض عنده سليب ابنيا بيكونوا عرضه اكثر انه يعمل عوارض من هالنوع اكثر من غيره. يعني يلي يعني بيعاني. ريسك فاكتور بنسميه، يعني السليب ابنيا هي ريسك فاكتور انه المريض يعمل هيك عوارض. اوكي، هون شو بننصح الاشخاص يلي اكثر شيء عايشين تحت ضغط او ستريس معين، او يمكن شغلهم طبيعه شغلهم صعبه، شو بتقول لهم؟ هلا انا شغلتي بموضوع سليب ابنيا منه بالموضوع الثاني. يعني بالنسبه لموضوع سليب ابنيا بنصحهم يشوفوا حكيم اكيد اختصاصي يشخص لهم الحاله ويحكم لهم اياها. ايه اكيد، يعني حاله صعبه صراحه، كنت عم بقرا عنها امبارح، ما توقعت انه تروح بمنحى شوي يعني انا كنت متوقعه انه هيدي الحاله نروح عند طبيب يكون لها علاج مؤقت وخلص، يعني تختفي لا بعدين. اذا هلا مريض عمل رياضه فقد وزن غير نمط حياته بيقدر يتخلى عن المكنه. اذا نزل كميه كيلوغرامات كثير كبيره بيقدر يتخلى عن المكنه. يعني أهم شيء الواحد ما يكون بيعاني من زيادة وزن، هي كمان مضر، يعني زيادة الوزن مضر بأكثر. أكيد. مضر هلا للجسم في شيء مهم يمكن حكيت عنه. يعني ما فينا نربط كل شخص بيشخر انه يكون عنده سليب ابنيا. في كثير عالم بتشنخر وما عندها سليب ابنيا، يعني منه كل شخص بيشنخر هو سليب ابنيا. لا اوكي، تما يكون الموضوع منه واضح. طيب في اشخاص بتشخر وما عندها سليب ابنيا. يعني هون الشخير يمكن الشخص اللي قاعد نايم معه بنفس الأوضة بيقدر ينتبه إنه بيعاني من سليب أبنيا، أو بيقول له إنه لازم تروح. بيعمل بس يلي الفحص ما وبيبين، يعني بيكون عم بيشنخر بشوف طبيب كرمال الشخير بيعمل الفحص، اذا عنده سليب ابنيا بيعالجها، اذا ما عنده سليب ابنيا ما عنده سليب ابنيا. ويلي ما بيشنخر ابدا كيف بيكتشف انه عنده مثلا انسداد او ما عم يقدر يتنفس مزبوط بالليل او في تنفس عوارض غير تقطع؟ الشخير مثل ما قلت لك، في النعس خلال النهار، التعب خلال النهار، وجع الراس على الصبح، ايام بيكون عندهم ضغط ما عم بيتحسن على ادويه الضغط، كمان هيدا سي الارما. بهالحاله نحن بنبرم على سليب ابنيا. يعني لازم اهم شيء لكن الواحد ينتبه على وزنه، ينتبه على الادويه اللي عم ياخذها، لانه كمان مثل ما ذكرت دكتور اكيد الادويه كل الادويه لازم المرخيه تقطع بطبيب، يعني ما لازم. اكيد ما لازم ياخذ ادويه هيك على يقطعوا صحه السلامه مثل ما بيقولوا، بس اهم شيء الادويه اللي هي بترخي مثل ما ذكرت، ان كان لازم يقطعوا باخصائيين. اكيد تحديدا ادويه اللي بترخي، يعني نعم. ادويه الاعصاب كمان اذا فينا نحكي بتاثر بنسبه كثير مهمه. دكتور يعني شو بدنا نقول لك، هيك اعطيتنا اليوم لمحه عن يمكن حاله مرضيه كثير ناس ما بيعرفوا عنها، وهلا اكيد يلي كانوا عم يسمعونا رح يفتحوا عيونهم اكثر وينتبهوا على الاشخاص الموجودين معهم بالبيت، وفي حال كانت هالاشخاص وحدهم كمان لازم ينتبهوا على حالهم وينتبهوا على نوم، ومن ثاني نهار وقت يوعوا الصبح يعرفوا كيف عم يوعوا، اذا واعيين مرتاحين او واعيين في مشكله بالتنفس تبعهم. هلا في شيء كثير جديد يعني عم نشوفه باخر كم شهر او كم سنه مع المرضى بيلقطوا عوارض سليب ابنيا، او بيعرفوا حالهم من وراء الساعات او من وراء السمارت ووتشز او من وراء من وراء كثير مهمه هذه النقطه، او من وراء الايفون هيك، من وراء التليفونات الذكيه يعني. صحيح. دونك بيقدروا يعرفوا، بيسجلوا شخيرهم بالليل. يعني بيجوا بيفرجوني اي ساعه ناموا اي ساعه وعيوا، اذا عملوا يعني هيدا اكيد منن امور طبيه هون، بس بتقدر توجهه، بيقدر يعرف اذا عم يشنخر، في عندهم قصص على تليفوناتهم بيقدروا يعرفوا اذا عم يشنخر. في كثير ابلكيشنز كمان بتقدر تقيس لهم بالليل اي ساعه وعيوا، بيفرجينا كل تليفونه شو عليه قد ايه اخر جمعه كيف نام. دكتور سمير شليطة، اهلا وسهلا فيك، وان شاء الله كل المشاهدين اليوم يكونوا استفادوا من نصائحك. اهلا وسهلا فيك.